بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذن في هذا التمرين الجزء الثالث من هذا التمرين راح نحسب la pulsation propre des oscillations. La pulsation propre des oscillations اللي هي أوميغا 0 تساوي la racine de K0 sur M0. صح. منين نجيبو K0 منين نجيبو الام 0 نجيبوهم إنرجي سينيتيك. الإنرجي سينيتيك تاعنا دائما تساوي ان دومي ام 0 تيتا بوان او كاري، والإنرجي بوتونسيال تاعنا تساوي ان دومي كا 0 تيتا او كاري. نعاودو نذكركم سريعا بالإنرجي سينيتيك. خرجت لنا ان دومي ام ار au carré sur 2, 3m L au carré sur 2, plus R moins L au carré, θ point au carré. Donc هذه هي الام 0. donc الام 0 تساوي 3 m R au carré sur 2 plus R moins L au carré. بالنسبة للإنرجي بوتنسيال U خرجت لنا ان دومي ام جي ال تيتا او كاري. دونك كا 0 راح يساوي ام جي ال. دونك فاسيلمون نقدروا نحسبوا أوميغا 0 اللي هي لا راسين تاع كا 0 اللي هي ام جي ال sur 3 ام ار au carré sur 2 plus r moins l au carré. وهكذا نكونوا حسبنا لا بولساسيون بروبر. الآن نغتنموا الفرصة باش نديروا رابيل. ما هي لا بولساسيون بروبر وما هي الأهمية من حسابها؟ ما هي الفائدة من حسابها؟ إخواني، لا بولساسيون بروبر هي حاجة بروبر للسيستم. وش معناه بروبر؟ علاش سموها بروبر؟ بروبر لأنها متعلقة بالسيستم ولي بارامتر نتاعو، متعلق بحتى حاجة أخرى إلا بلي بارامتر نتاع السيستم. مثلا تلاحظوا بلي تتعلق، تبعوني نديرو لون واحد آخر، نديرو الفير مثلا، تتعلق بلا ماس تاع السيستم، تتعلق بلا لونغور تاع السيستم، تتعلق بالريون تاع السيلندر، تتعلق بلا ماس تاع السيلندر، تتعلق بلا لونغور تاع لاتيج، تتعلق بلا غرافيتي معناه الجاذبيه، الارض اللي راك دير فيها الحركه، متعلقه بهذا الشيء فقط. صح، هذا علاش سموها بروبر. ما هي في الحقيقه؟ تمثل دور او لا فريكونس ولا لا بيريود، لانه باش نذكركم باللي اوميغا 0 ولا اوميغا اون جينيرال تساوي 2 بي fois la fréquence وتساوي 2 pi sur la période. Donc la pulsation c'est une vitesse وتحوي في داخلها المعنى نتاع لا بيريود او لا فريكونس. اذا نهضروا حنا بلا بيريود، دور الاهتزازات. لو نتركوا جسم يهتز لحاله معناه نوزعوه على التوازن، نبرتوربيوه ونخليوه يهتز كيما يحب هو. لو كان نخلوه الرايو يهتز بدور بروبر بلا بيريود بروبر اللي منها نجيبو لا بولساسيون بروبر. اذا دور الاهتزازات ولا لا فريكونس دي اوسياسيون بروبر تجي لما السيستم يهتز لحاله، واحد ما يتدخل فيه، عكس الاهتزازات المتخامده وين يدخل التخامد ما يخليهش يهتز بلا بولساسيون بروبر، او لي سيستم فورسي هو اسمه فورسي اذا رانا نضطروه يهتز بين بيريود معينه. اذا خلاف هذا لي كا كاين لو كا ليبر، هذا لا بولساسيون بروبر لو نخلوه يهتز لحاله راح يهتز بهذا لا بيريود. صح، هذا دوك المعنى نتاعها. واش نديروا بها؟ واش وين نحتاجوا؟ هذا هو الاهم والمهم. ديروا في راسكم باللي هذا لا بيريود بروبر حاجه كامنه في السيستم، هو يحب يهتز فيها. واذا اكسيتينا السيستم، إذا اكسيتيناه، كيفاش نقولوا اكسيتيناه؟ إذا حفزناه
بقوه، يعني ردوا لك في السيستم فورسي، هذوك ننتقلوا للفورسي باش تفهموني. في حاله السيستم فورسي لو نضطروا السيستم يهتز، لو نضطروا السيستم باش يهتز في لا بولساسيون بروبر، كنديروا ديغا، ندخلوا في لا ريزونانس، السيستم قادر يتكسر، لي زومبليتود ديزوسياسيون يكونوا كبار بزاف. ان شاء الله كي نلحقوا، طبعا في الكور راهي مشروحه مليح، لكن كي نزيدوا نلحقوا التمارين تاع الفورسي يبانوا الامثله افضل وتبان الخطوره افضل. المهم شوفوا على هذه باللي لو لا فريكونس ديزوسياسيون فورسي تكون تساوي لا فريكونس بروبر، ولا لا بولساسيون تساوي لا بولساسيون بروبر، ديروا فراسكم بلي عندنا لو فينومين دو ريزونانس. في لو فينومين دو ريزونانس الانرجي تكون كبيره بزاف، لي زومبليتود يكونوا كبار بزاف، وبالتالي الاهتزازات تكون ضخمه، ممكن تؤدي الى انهيار عمارات ولا بنايات ولا تتكسر اون بياس ولا. اذا حنا بالنسبه لا ميكانيك ما نحبوش لو سيستم يفونكسيوني في لا ريزونانس. اذا وصلنا الى نهايه هذا الفيديو، الى تمرين اخر ان شاء الله. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.